الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. نتعلم فرنسية بطريقة سهلة إن شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نكملو كنا شفنا في الفيديو السابق لا فراز، فوقاش نقولوا عليها اون فراز. شفنا على ان لا فراز كتكون من مجموعة من الكلمات، سي ان جروب دو مو، سي ان جروب دو مو. في الدرس ديال اليوم غادي نشوفوا لا ناتور دي مو، غنشوفوا لا ناتور دي مو، يعني باللغة العربية الأنواع الكلمات. في اللغة العربية كنلقاو على أن الكلمات تنقسم إلى أنواع، هي فيها الاسم والحرف والفعل، اسم حرف فعل. إذا كذلك الفرنسي عندها مجموعة ديال لي ناتور، غنشوفوا البعض منهم في هذا الفيديو هادو ومن بعد غنشوفوهم في فيديو آخر. إذا غنشوفوا المثال الأول، nous allons partir d'une phrase exemple. Myriam achète une robe blanche. Myriam achète une robe blanche. Donc, c'est un groupe de mots qui a un sens, commence par majuscule, se termine par un point. Donc, c'est une phrase. Donc, c'est une phrase. كتوفر فيها شروط ثلاث اللي كتعطينا الجملة، وهي le sens ou la majuscule ou le point في la fin ديال la phrase. Donc c'est une phrase. هاد la phrase c'est un groupe de mots. إذا فيه واحد مجموعة الكلمات، مجموعة من الكلمات. إذا الكلمات في اللغة الفرنسية لي مو عندهم واحد لا ناتور، عندهم النوع ديالهم، كل كلمة وشنو هي، إذا كيختلفوا على بعضياتهم. إذا إلا خدينا مريم، c'est un nom، اسم. Donc مريم c'est un nom، اسم. بمعنى عندنا واحد الشخص الاسم ديالو مريم. اذا ملي كنقولوا مريم كتجيني واحد الصوره للراس ديالي. اذا الاسم هو اما غيكون انسان او حيوان او شيء جماد. اذا ملي كنذكروه كتجينا واحد الصوره للراس. اذا ملي كنقولوا مريم اذا كتجيني الصوره ديال واحد الفتاه غيكون الاسم ديالها مريم. مريم اشيت اون روب بلونش، مريم تشتري فستانا ابيض. دونك اشيت، ملي كنقولوا اشيت واش كاين شي حاجه سميتها اشيت هكا، شي حاجه يمكننا نسميوها اشيت؟ لا. دونك شنو هي اشيت؟ يشتري. يشتري بمعنى شي واحد كيقوم بواحد الحدث، بواحد لاكسيون. دونك il fait une action. دونك مريم في une action، كتقوم بواحد الحدث، بواحد الفعل. دونك كنسميوه فعل. دونك بالفرنسي كنسميوه ان فيرب. دونك اشيت سي ان فيرب، اشيت سي ان فيرب. هذا النوع الثاني ديال انواع ديال الكلمه. اشيت كوا، شنو كتشري؟ une robe. robe هي فستان، ولكن زدنا داك اون باش كنبينو، كنزيدو نوضحو وكنعطيوه، كنزيدو نوضحو، كنزيدو نبينو، كنعرفو واش كنعرفو ولا ما كنعرفوش. دونك اون فهي واحد الاداه ديال التعريف، واحد الاداه ديال التعريف. دونك غادي نشوفو درس خاص بلي كنسميوها ديتيرمينون، ديال لي ديتيرمينون. هو الدرس اللي غادي يجي ان شاء الله الرحمن الرحيم مور هذا الفيديو هذا. دونك اون سي ان ديتيرمينون. اذا كاين مجموعه الانواع ديال لي ديتيرمينون غادي نشوفوهم في قادم الفيديوهات. دونك كاينه اون، كاينه ان، لو، لا، لي، دي، وكاينين مجموعه اخرين غادي نشوفوهم كل ما تقدمنا في الفيديوهات. اون كوا، شنو شرات؟ اون غوب، الفستان. الا قلنا غوب فستان، ملي كتزيد داك اون كتولي يعني كنعرفوه الفستان. دونك فستان، ملي كنقولوا فستان كتجينا واحد الصوره للراس، كيجينا الصوره ديال واحد الثوب مفصل كذا كيلبسوه مثلا الفتيات. اذا هذه الصوره، ملي كتجيني الصوره للراس اذا كنقول على ان هذا اسم، كاين واحد الشيء اسم ديالو فستان. دونك الى ان نون. دونك هذاك لو تيسيو، داك الثوب اللي مفصل ومخيط، الى ان نون، عنده اسم ديالو كنسميوه غوب. دونك سي ان نون. بلانش، هاد الفستان كي داير، غادي نعطيوه واحد الصفه، غادي نعطيوه واحد الصفه، الصفه ديال اللون. اذا الا قلنا مثلا بيضاء ولا ابيض هكا، واش كاين شي حاجه هكا سميتها ابيض؟ هذا ابيض؟ لا، خاصنا شي حاجه اللي غتكون، اللي غادي يكون ابيض، او لا شي حاجه اللي غتكون بيضاء. اذا هذيك كتسمى صفه، كتسمى صفه كنعطيوها لواحد لو نون. شكون هو اللي بيض؟ هو الفستان. اذا لا غوب اي بلانش، غوب بلانش. دونك كنسميوه ان ادجيكتيف، كنسميوه ان ادجيكتيف. دائما غادي نشوفوا الان المثال الثاني.
غادي نمروا المثال الثاني باش نزيدو نفهمو مزيان لا ناتور دي مو. دونك mon père répare sa voiture rouge. Mon père répare sa voiture rouge. أبي يصلح سيارته الحمراء. نطبقوا على داكشي اللي كنشوفو. mon دونك هذا سي ان ديتيرمينون. mon père بير ملي كنقولوا بير كتجينا واحد الصوره ديال الاب للراس ديالنا. هاد الاب كنزيدو نبينوه كنزيدو نعرفوه. الاب ديال من؟ الاب ديالي انا مون بير. اذا هذاك مون سي ان ديتيرمينون كيزيد يعرفني بداك لو نون كيوري لي كيزيد يعرفو. اذا اداه ديال التعريف مون سي مون بير يعني الاب ديالي انا. اذا كنولي كنعرفو. اذا سي مون بير ماشي الاب ديال شي واحد اخر لا مون بير انا. دونك سي ان ديتيرمينون مون سي ان ديتيرمينون بير سي ان نون كما شفنا. لان قلنا ملي كتجينا للراس واحد الصوره ديال واحد الشخص اذا كيعطينا داك كنسميوه اسم. غيبار مون بير شنو كيدير كيس كيل في. دونك غيبار يصلح بمعنى انه كيقوم بواحد لاكسيون كيقوم بواحد الفعل. دونك هذيك غيبار سي ان فيرب. لا ناتور ديال هاد لو مو ديال هاد الكلمه سي ان فيرب. غيبار يصلح ماذا؟ سا فواتور. الا قلنا فواتور شنو هي الصوره اللي كتجينا للراس؟ كتجينا شي صوره ولا ما كتجيناش؟ بطبيعه الحال غادي تجينا الصوره ديال السياره. اذا فواتور سي ان نو. الا خليناها فواتور هكا فواتور سياره ما كنعرفوش ديال من. ولكن زدنا هذاك سا. علاش زدنا داك سا؟ باش كنزيدو نعرفوها ديال من هاد السياره كنزيدو نبينوها. التعريف كنزيدو داك سا. اذا هذاك سي ان ديتيرمينون كيعرفنا بالسياره ديال. اذا كنعرف على ان هذه السياره هذه ديال الاب ديالي. دونك سا فواتور دونك سي ان نون. كي دايره هاد لا فواتور غادي نعطيوها واحد الصفه. عطيناها واحد الصفه نيس ديال اللون. يمكن نعطيوها الصفه ديال الحجم يمكن نعطيوها الصفه ديال الجمال او ديال اي حاجه. اذا عطينا حنا الصفه ديال اللون غوج. اذا الا قلنا غوج ما كاينش شي حاجه هكا غوج لا كاين شي حاجه اللي اللون ديالها احمر. اذا غوج سي ان ادجيكتيف. غوج سي ان ادجيكتيف. ومن غادي نوصلوا للدرس ديال الادجيكتيف غادي نزيدو نشرحو مزيان. دابا غادي ندوزو لي زيكزيرسيس باش نزيدو نثبتو هاد المعلومات كامله. اذا le premier exercice recopie sur ton cahier les phrases en séparant les mots. recopie رانا شفنا من قبل على ان recopie هي غادي تنقل sur ton cahier راها باينه على الدفتر ديالك les phrases en séparant les mots. غادي نفرقوا ما بين الكلمات. حنا غادي نشوفوا لي فراز كما غادي يجيو دابا على انهم ملاصقين. حنا خصنا نفرقوهم. انا غادي نقراهم عليكم وانتم تحاولوا تفرقوا ما بيناتهم. لا بروميير فراز le cahier est dans le cartable. le cahier est dans le cartable. كما كتشوفوا الجمله ملصقه. اذا نتوما شنو غادي ديروا؟ غتفرقوا ما بيناتهم. غتفرقوا داك لي مو كل كلمه بوحدها صافي ماشي كل حرف كل كلمه. La deuxième phrase la maîtresse appelle les élèves. La maîtresse appelle les élèves. إذا غادي نحيدو الديتيرمينون نبينوه لو نون لو فيرب ونزيدو نكملو الديتيرمينون نكملو الجملة نقسمو كل كلمة بوحديتها. Troisième phrase le soleil brille. le soleil brille. الشمس تلمع. Notre école est jolie. Notre école est jolie. إذا هذيك جملة ملصقة نتوما غادي تسيباريو هاد الكلمات هادو باش تبان لنا الجملة. Rachid fait ses devoirs. Rachid fait ses devoirs. إذا غتعطيو لراسكم واحد شوية ديال الوقت توقفوا الفيديو تحاولوا انكم تجاوبوا على الاسئله وعاد دوزو للتصحيح. اذا الان غادي نشوفوا التصحيح ديال التمارين. اذا كما كنشوفوا لو cahier est dans le cartable. لو بوحدها سي ان ديتيرمينون cahier بوحدها سي ان نون اي فيرب dans le cartable. اذا كل كلمه غادي نحاولوا اننا نقسموا الجمل الكلمات. لا ميتريس
La maîtresse appelle les élèves. Le soleil brille. Notre école est jolie. Rachid fait ses devoirs. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا وما تنساوش انكم تدعمونا باللايكات ديالكم والخيارات اللي مازال ما خرجش معنا.